السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ميدسمي كونطابيليتي. اليوم ان شاء الله نحاول نقدم لكم واحد اكستري دو ليكزامان، يعني اكستري من ليكزامان، ماشي شي حاجه سهله. وان شاء الله نحاولوا نشوفوا كيفاش غادي نجاوبوا عليه. راه كذا كيتعطى ليكزامان، هكذا غادي يكون، يعني توقعوا راه بحال هكذا غادي يكون ان شاء الله ليكزامان. فاش غادي ديروه يعني ان شاء الله خصنا نضبطوا المنهجيه ونحاولوا نعرفوا كيفاش كيتحلوا التمارين. ومن التمارين غادي نحاولوا نديروا لي تي دي. انا راه بديت السلسله ديال لي تي دي الا شفتوا لا فيديو الفايته. دابا ان شاء الله هذا اكستري دو ليكزامان من لي زامورتيسمون، نشوفوا كيفاش كيتعطاو لي كيستيون. صافي، نشوفوا كيفاش كيتحطوا لي كيستيون، كيفاش نقدروا نجاوبوا عليهم وبلا ما نضيعوا الوقت، ونشوفوا كيفاش. صافي، ونحاولوا نديروا اهم، يعني حتى الحوايج اللي مازال ما ذكرناهم في الدرس نحاولوا نذكروهم هنا ونشوفوا كيفاش كيتحل هذا الشيء. صافي، يلا مرحبا بكم. ما نطلب منكم بعدا غير ديروا اشتراك وتحاولوا تدعمونا، ديروا جيم لاشين ولا باج. راه درت جروب في فيسبوك، نخلي لكم اللين ديالو في لا ديسكريبسيون. حاولوا تدعمونا باش حتى حنا نوقفوا معكم، وان شاء الله ما يكون غير الخير ونعاونكم ان شاء الله، وكل شيء ينجح والله يوفق الجميع يا ربي. كما كتشوفوا نتمنى يكون باين، هذا هو اكستري دو ليكزامان. صافي، ها انتوما، هذا راه اكستري من ليكزامان ديال 2017 واقيلا. 2017 نتاع لا فاكولتي ديال شنو هذيك، بولي ديسيبلينير، لا فاكولتي بولي ديسيبلينير. صافي، يعني غادي نحاولوا نقراو هاد لي دوني اللي عندنا هنا. راه كذا كيتحط لي زيكزامان. صافي، كذا كيتحط ليكزامان. يعني غادي نقراو l'entreprise Shakir vous communique les informations suivantes. A. Extrait de la balance avant inventaire au 31/12/2006. يعني تعطاتني واحد l'extrait de la balance، extrait de la balance avant inventaire في 31/12/2006. فيما تسمعوا على هاد avant inventaire سطروا عليها. يعني avant inventaire سطروا عليها. اش كتعني avant inventaire؟ افون انفونتير يعني مازال ما درت لانفونتير ديال ديك السنه، يعني مازال ما درت لانفونتير ديال 2006. يعني بحال الا قلتي ابتداء من هاد لي دوني هادو اللي عندي هنا غادي نحاول ندير ديال 2006. وشنو اللي قبل 2006؟ 2005. يعني هادو لي دوني ديال 31 12 عقلوا عليها 2005. يعني فيما تسمعوا افونتير نقص عام. صافي، نقص عام. الا لقيتي ابخي افونتير عرف النيت راه صافي، راه 2006 هي 2006. اما افون افونتير قبل ما نديروا لي طرافو دافونتير، يعني 31 12 2005. مزيان، تعطاتنا باتيمون. الا كتشوفوا عندنا سولد ديبيتور و سولد كريديتور. السولد ديبيتور فيه باتيمون ماتيريال دو ترونسبور، يعني دوزي موبيليزاسيون. بالنسبه للسولد كريديتور فيه امورتيسمون دو باتيمون و امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. شنو كنقصدوا بهذا امورتيسمون؟ راه هو لو كوميلي دامورتيسمون، يعني المجموع ديال لي زانويتي اللي دازت منهم هاد لي موبيليزاسيون. صافي، يعني شنو كنلاحظوا هنا؟ باتيمون شحال فيها؟ يعني الى لاحظتوا هذا راه الكونت ديال لي موبيليزاسيون. دونك هادو سو سون دي فالور دونطري، يعني هذه في او وهذه في او. صافي، هذه في او، هذه باش شريت، هذا هو الثمن ديالها وهذا هو الثمن ديالها. وهذا سولد كريديتور شنو هو؟ هذا هو الكوميل دامورتيسمون، وحتى هذا كوميل دامورتيسمون، ولكن ما عندناش. غادي تطلب منا، انا كنظن غادي تطلب منا في لي كيستيون نحسبوه. من بعد عندنا دي زانفورماسيون كومبليمونتير سور لي زيموبيليزاسيون، يعني عاوتاني بي بعض المعلومات، يعني بحال لوطو دامورتيسمون، بحال لا دات دو دونطري. هذه لا دات دو ميز اون سيرفيس، يعني امتى خدمناها، اللي هي لا دات دونطري. صافي، كنقولوا هي لا دات دو ميز اون سيرفيس او لا دات دونطري. ايموبيليزاسيون، دابا غادي نشوفوا هذا باتيمون، ها باتيمون 450 الف فالور دونطري. الى لاحظتوا باتيمون 450، الى رجعنا لهنا 450، يعني هذه هي لا في او، ها هي دي فالور دونطري. اما ماتيريال دو ترونسبور فيه 325. شنو هي 325؟ هاد 325
مقسومه على 3 ديال لي زيموبيليزاسيون. يعني واخا عندي ماتيريال دو ترونسبور هذا جوست ان كونط، ولكن هاد ماتيريال دو ترونسبور كيضم لينا 3 ديال لي فواتور ا، فواتور بي، و فييكول يوتيليتير. صافي يوتيليتير، صافي فييكول يوتيليتير بحال كنديروا ليه لوتيليزاسيون، هو اللي كنستعملو. من بعد شنو غنديرو؟ من بعد غادي ناخدو نحاولوا نشوفوا الا جمعنا هادو واش غادي تعطينا 325. 70,000 نزيدو عليها 180,000 ونزيدو عليها 75,000. الا لاحظتوا هي هذيك، يعني هادو لي فالور هادي هي هادي، ولكن كل وحده وامتى تستعملات، كل وحده وامتى تشرات، وكل واحد دي زوبسيرفاسيون. بالنسبه للباتيمون عندنا امورتيسمون كونستون سور 20 طون، وهنا ماتيريال دو ترونسبور كل واحد وشنو. هذا الاولى فييكول ا امورتيسمون كونستون سور 5 ans، امورتيسمون كونستون سور 5 ans، امورتيسمون ديغريسيف، سطر على ديغريسيف. صافي. La voiture a été cédée le 30/9/2006. Seule l'écriture de scission a été passée au journal à cette date. قال لك فقط الكتابه، يعني l'écriture de scission اللي كتكون بلاتي نوريكم على هذا الشكل هذا. l'écriture de scission اللي كتكون على هذا الشكل هذا moyen de règlement، وكنديروا produit de scission des immobilisations تدارت في هاد لا دات هادي. يعني ما خصناش نعاودوها، يعني خصني نشوف راه قالك جوست يعني صافي seule l'écriture de scission، يعني لا سيسيون بوحدها ما درتش لا سورسي. مزيان. دابا غادي نجي نشوف غادي نجي نشوف طرافاي افير. لا كيستيون الاولى ديتيرميني لا دات داكيزيسيون دي باتيمون. الا لاحظتوا هنا ما تعطاتنيش لا دات، خصني نحاول نخرج هاد لا دات. نشوفوا كيفاش نحاولوا معها. اول حاجه اشنو غادي نديرو، عافاكم تبعوا معايا. هانتوما كيستيون واحد، شنو تطلب مني في لا كيستيون الاولى؟ قال لك كالكولي لا دات داكيزيسيون دي باتيمون. لا دات d'acquisition des bâtiments. مزيان. لا دات d'acquisition des bâtiments. هاد لا دات d'acquisition des bâtiments نعاود واحد العلاقه راه كنت قلتها لكم في الفيديو الفايت. هادي كومولي دامورتيسمون هادي خصها تحفظ ايغالا فالور دوريجين فوا لوطو فوا دي سور 12. حنا علاش كنقلبوا على هاد الدي هادي صافي، حيت لوطو عندنا الكومولي دامورتيسمون عندنا وحتى لا فالور دوريجين عندنا. نجيو شنو هو لو كومولي دامورتيسمون هنا؟ راه هو هذا. ها انت امورتيسمون دي باتيمون 78,750 غنحطوها 78,750 كيساوي لا فالور دوريجين. شحال باش شريت ب 450,000 تعطاتني هنا وهنا صافي. فالور دونطري 450,000 فوا لوطو. شنو هو لوطو؟ لوطو الا لاحظتوا امورتيسمون كونستانت سور 20 طون. يعني كيفاش كيتحسب لوطو؟ لوطو كنحسبوه 100 سور ان هي لا دوري دو في. شنو هي لا دوري دو في ديالها؟ 20 عام. يعني ناخذ 100 ونقسمها على 20، هذا هو لوطو. 5% هو لوطو، 5% فوا دي على 12. غنحاول نحسب هادي فوا هادي 450,000 إلا ضربتها في 5% غادي تعطيني 22,500 فوا دي على 12 منساهاش إيكال غادي تبقى هي هاديك 78,750. دابا غادي نحاول نخرج هاد الدي على 12. هاد الدي على 12 اش غادي تساوي ليا؟ هاد الدي على 12 غتساوي ليا 78,750 على 22,500. مزيان. شنو غادي يعطيني هادشي؟ الا حسبت هادي على هادي غادي نديرو 78,750 مقسومه على 22,500 غادي تعطيني 7 على 2 اللي هي 3.5. دونك 3.5 صافي فوا او دي تساوي دي على 12. الا بغيت نلقى هاد الدي هادي اش كتعني 3.5؟ هادي 3.5 اني او لا صافي، يعني السنوات بالسنوات هذا. الا بغيت نرجعها للاشهر راه نضربها في 12 لحقاش العام فيه 12 شهر، يعني 3.5 فوا 12 باش نلقى الدي
3.5 فوا 12 غادي تعطيني 42 شهر، 42 موا. ماشي صافي غادي نوقف هنا، حيت هذه ما عندها حتى شي معنى، حيت انا تطلبات ليا لا دات داكيزيسيون، يعني خصني نخرجها على شكل لي جور و لي موا، لو موا و لاني. صافي يعني اشنو غادي ندير؟ غادي نحاول نرسم واحد لاكس دو طون. انا راه الا شفتوا لا فيديو عافاكم تفرجوا في لا فيديو اللي قبل باش تعرفوا كيفاش غادي ندير على هذا الشكل هذا مزيان. صافي هذا الشكل هكا اشنو غندير فيه؟ غادي ندير هنا غادي ندير هنا ديك لا دات فين كاينين حنا فاش راه قلت لكم افون افونتير في 2006 يعني 31 12 2005. هذه دوني اللي عندي 31 12 2005 مزيان. غادي نرجع 42 شهر للور. صافي 42 شهر للور غادي نرجع نحاول نرجع 12 ونعاود نرجع 12 ونعاود نرجع 12 ونشوف. الا رجعت 12 غادي تولي ليا 31 انقص عام، 31 12 غتولي 2014. هنا 31 12 2013، هنا 31 12 2012. صافي هنا 12 12 12 مزيان 12 12 12 ونعاود نرجع. شحال غادي نعاود نرجع؟ غادي نشوف الا درت 3 في 12 نشوف شحال غادي تبقى ليا. 3 في 12 هي 36، 42 ناقص 36 بقات ليا 6 شهور. 6 شهور غندير 42 ناقص هادشي اللي درت 6 شهور. الا رجعت انا دابا في 2012، الا حيدت 6 شهور يعني غادي نحيد شهر 12، ماشي شهر 11، ماشي شهر 10، ماشي شهر 9، ماشي شهر 8، شهر 7. ها انا 6 شهر 7 يعني لو 1/7/2012. عندك ديروا 2011 حيت هذه 2005 2005 بلاتي هذه راه 2004 2003 2002 2002 نيت. صافي يعني 12 غادي نرجع هذه 2005 هذه 2004 هذه 2003 وهذه 2002. يعني لا دات غنكتب لا دات d'acquisition et le 1/7/2002. مزيان ندوزو لا كيسيون الاخرى. لا كيسيون الثانيه شنو تطلب لنا فيها؟ calculer le cumulé d'amortissement du matériel de transport au 31/12/2016 avant inventaire. دو البال هذا avant inventaire يعني حتى ل 31 12 2005 راه avant inventaire ماشي après inventaire. صافي كي غادي نديرو لها؟ غادي نكتبو اولا لا كيسيون شنو هي. calculer le cumul d'amortissement يعني نحسبو لي cumulé كنرمزو ليه بهادي la somme cumulé d'amortissement du matériel de transport imta au 31/12/2016 ou la 2006 avant inventaire. او الا بغيت نحيد هاد avant inventaire ندير 2005. صافي اشنو غادي ناخذ؟ شنو زعما شنو غنحتاج باش نحسب هاد الكوميلي دامورتيسمون؟ يعني قالوا لي حسب هذا. صافي حسب هذا. الا لاحظتوا شحال عندي من ايموبيليزاسيون؟ راه عندي 3. يعني كوميلي دامورتيسمون غادي يكون على هذا الشكل. عندي 3 يعني VO fois T fois D sur 12 زائد VO fois T fois D sur 12. ونجي نشوف 2005 حتى هذه غادي تدخل. صافي زائد VO fois T fois D sur 12 يعني 3 ديزيموبيليزاسيون. هذه فواتور A فواتور B وفواتور يوتيليتير. صافي اولا فيكول يوتيليتير. اشنو غادي تساوي ليا؟ غادي نجي نعوض 70000. ناخذ لي موبيليزاسيون الاولى 70000 فوا لوطو. شنو هو لوطو؟ 65. الا درت 100 على 5 قالوا لي امورتيسمون كونستون 100 على 5 هي شحال؟ هي 20% فوا دي على 12. هاد دي على 12 نحسبوها من بعد. صافي دي على 12
غنحسبوهم كاملين من بعد غادي ناخدو لا فالور دوريجين 180,000 فوا لوطو اللي هو 20% فوا دي على 12. شنو هو دي على 12 حتى هو نحسبوه من بعد، زائد هاد الاخرى هادي ردوا البال راه امورتيسمون ديغريسيف. امورتيسمون ديغريسيف، ردوا البال، امورتيسمون ديغريسيف. صافي شنو غادي ناخد غادي حتى هي نفس مع العام الاول، غناخد 75,000 فوا لوطو اللي هو 5%، ولكن خصنا نعرفو شنو كيساوي لوطو طو ديغريسيف. شنو هو الطو ديغريسيف؟ لو طو ديغريسيف كيساوي لو طو كونستون فوا لو كويفيسيون. لو كويفيسيون الا كان 3 زون ولا 4 كنخدمو كويفيسيون ديال 1.5. ما بين 5 سنين و 6 سنين كنخدمو 2، و اكثر بليس دو 7 يعني 7 يعني هادو راه دي زاني غادي نديرو 3. حنا دابا شنو عندنا؟ عندي 5 دونك 5 إ 6 يعني 2، يعني غادي نضرب في 2. شحال هو طو كونستون؟ هو 20%، نضربو في 2 غيولي هو 40%، يعني هذا تولي مضروبه في 40% فوا دي على 12. مزيان، نجيو نشوفو كيفاش غادي تحسب. غادي ناخدو واحد الورقه، غناخدو هاد الورقه هادي، نبداو بفواتور ا. عندي 3، ناخدو فواتور ا. امتى شريت فواتور ا؟ فواتور ا شريتها في 1/7/2002. 1/7/2002 ردوا البال. شريتها انا دابا فين اصلا؟ انا في 31/12/2005 او لا 2006 افون انفونتير اللي هو 2005. صافي فواتور ا. امتى شريت هاد الفواتور ا هادي؟ شريتها في 1/7/2002. 1/7/2002. مزيان، غادي نجي نحسب من 1/7/2002 حتى ل 31/12/2002. غادي نلقى غنخدم شهر 7 8 9 10 11 و 12 يعني 6 شهور. صافي من بعد غادي ناخذ 31/12/2003. شحال ما بين 31/12/2002 و 31/12/2003؟ هي 12 موا اللي هي عام. وعاوتاني حتى ل 31/12/2004. شحال ما بين 31/12/2003 و 31/12/2004؟ هي عام اللي هي 12 شهر. وما بين 31/12/2004 حتى ل 31/12/2005 هي 12 شهر. الا حسبت 12 و 12 و 12 هي 36. 36 و 6 36 زائد 6 هي 42. 42 موا. الا لاحظتوا هاد 42 موا لقيت بحالها في لا كيستيون الاولى، يعني شنو غنستنتجو؟ بلي ان باتيمون و ماتيريال دو ترونسبور ا عندهم لا ميم دات داكيزيسيون او لا ميم دات دو ميز اون سيرفيس. صافي يعني غادي نحط هنا بالنسبه للاولى غادي ندير 42. هذه هي لا فواتور الاولى. مزيان، يعني هذه هي الطريقه فاش كيتعطاوني بزاف ديال لي زيموبيليزاسيون. غادي تندير كل وحده وتندير قوس ونزيد وحده اخرى ونزيد وحده اخرى. نزيد نحسب الاخرى 180,000 فوا 20% فوا هاد ديال 12. امتى شريتها في 1/9/2004. 1/9/2004. شنو هي 1/9/2004؟ حنا فين؟ حنا في 31/12/2005. يعني انا شريتها في 1/9/2004. 1/9/2004. هاد 1/9/2004 الى غنشوف شحال دوزت في 2004، يعني غنجي ل 31/12/2004 الاخر ديال 2004 غنلقى دوزت شهر 9 وشهر 9 10 11 12 يعني 4 شهور. 4 شهور. وبالنسبه من 31/12/2004 حتى ل 31/12/2005 راه هي عام. صافي اللي هي 12. 12 زائد 4 هي شحال؟ 12 زائد 4 هي 16. دونك 16 موا. غادي نجي غادي نحط 16 هنا. مفهوم؟ بقات ليا هذه اللي بالديغريسيف.
هذيك اللي بالديغريسيف كي غادي ندير ليها اللي هي فيكول اوتيليتير. فيكول اوتيليتير هو لي موبيليزاسيون ماتريال دو ترونسبور الاخير اللي شريناه في 1/6/2005. يعني هذا كاع مازال ما كمل حتى شي عام. 31/12/2005. شحال ما بين هذه وهذه؟ 6 شهر 6 شهر 7 8 9 10 11 12. شحال؟ 7 شهور، 7 موا. غادي نجي غادي ندير 7 هنا وغادي نحاول نحسب هادشي صافي. كلشي لا كالكولاتريس تحسب لي هادشي كامل. ها نتوما انا خد 70,000 و20% فوا 42 على 12 وغنسد القوس وندير لها زائد ونعاود نحل القوس اخر وندير 180,000. راه كدا كيتخدموا التمارين فاش كيتعطاو بزاف ديال لي زيموبيليزاسيون فوا 20 فوا 16 على 12 ونعاود نسد القوس ونزيد لي موبيليزاسيون اخرى اللي هي غتخدم بالديغريسيف. هنا الا لاحظتوا الطو الديغريسيف غنخدمو ب 75,000 فوا 40% فوا 7 على 12 ونعاود نسد القوس وندير ونحسب ندير تساوي رقم لوجيك يعني مزيان 114,500. ها انا كالكوليت لو كوميلي دامورتيسمون مزيان ياك واضحه. نعاودو ندوزو لا كيستيون الاخرى. هادي كانت لابارتي الاولى من ليكزامان، من ليكستري دو ليكزامان ديال لامورتيسمون. المهم غدا ان شاء الله نحط لكم لابارتي الثانيه من هاد ليكستري ديال ليكزامان. كنشكركم بزاف وكنتمنى منكم تدعمونا. شكرا بزاف.